السلام عليكم. السلام ورحمة الله. منين حبابنا؟ منا من سطيف. واش راكم ديروا في السوق اليوم؟ جينا نشوفوا الاسعار، قال لك هنا لازم pharmacie تهز ordonnance وتدور بها هنا. جينا نشوفوا قال لك عندها شهر ولا شهرين، قال لك طاح السوق. ايوه. كي جينا هنا لقينا بلي ما طاح سوق ما والو، طاحوا العباد برك، السوق موش راح يطيح وموش راح يزيد يطيح. كيف طاحوا العباد؟ العباد برك هما اللي راهم يطيحوا في البقالة بعضهم، كليو كومبيس بربع روان ب 300. هذا لا هذا اخوي. كليو كلاسيك قبيل زرقاء 2008 عطينه 145. كليو كلاسيك طيبة في الموس، طيبة طيبة اخويا، طيبة. كلاسيك تعطي له 300 يشريوها غير الاساتذة. لا اخوي خلينا احنا نشري. وجان تشري؟ انا جيت نشري حاجة باينة. تشري؟ نشري سيارة. لابد راك مفيزي حاجة في راسك. نشري حاجة سيارة تاع 60 تاع 70 تاع 80. مفيزي سومه تا مفيزي الطوموبيل. مفيزي سومه 60. واش جابوا لك دراهمك تشري؟ لقيت تجيب 60 70 تجيب لك ماريتي. تشري تا ماريتي ب 60 70. ماريتي واقيلا طايبه. ماريتي طايبه، ماريتي والله غير تروح بها من البجيه تروح سطوب. تقول لي تا خليها ثم. والله غير تخليها ثم تجيبها في dépannage تبحر ب 300 تجي تروح بمليون. طيش 4 ايام ترقد. ايه مش طيش 4 ايام ترقد اخويا في بالي.